اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حبايبي الغاليين وحشتوني، حبايب قلبي صماصيمو. النهارده روتين جديد ويوم جديد، روتين كله طاقة وتفاؤل وحماس، روتين كله نشاط، روتين كله ذكر بالله. اذكروا الله يا جماعة، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. رب يجعل لسانكم عامر بذكر الله، قلوبكم البيضة ومنورة بنور الله. النهارده الروتين بتاعنا روتين شتوي فاخر من الآخر. نحط لايك للفيديو، الناس اللي بتنسى تحط اللايك، حط لايك قبل ما تخش الفيديو عشان عارفه ان انت هتحبيني لو لسه اول مره تشوفيني. وخش كده لفلك لفه في القناه، انا عارفه ان انت هتستفادي منها جدا جدا جدا. ولو بتحب المحتوى التافه روحي اشتركي على يوميات رشروشه، بنعمل هناك محتويات يعني إيه عايشه معاكم يومياتي بكل ما فيها. ويلا بينا كده نشوف هنعمل ايه النهارده. اول حاجه بداتها، عملت كوبايه النسكافيه بتاعتي كالمعتاد كالمعتاد، وطلعت 2 كده من المعجنات اللي انا عاملاها على وصفات رشروشه، دي قناتي التانية. عاملاها طعمها خطير يا جماعه، تحفه تحفه تحفه. فطلعت فطرت 2 وسبت الكوبايه النسكافيه بقى تبرد. النهارده والله ما شربتش نسكافيه، لان انتوا قلت لي في الكومنتات ان هو بيوقف الحرق. فانا حاسه ان انا من بعد ما ولدت بدات انفش تاني، يعني بعد ما بدات اكش نفشت تاني. ف فقلت بقى بتخفي نفسي كده من نسكافيه النهارده، مش كل يوم، هشربه مرتين في الاسبوع بس، والخمس ايام الباقيين مش هشرب فيهم نسكافيه، هشرب فيهم ينسون، شاي اخضر، شاي بالنعناع اخضر كده، يعني فاهميني. يعني انا بحب الشاي البني عامه. المهم وديت كل حاجه مكانها. طبعا اول ما بقوم من النوم بيبقى عندي مواعين نظيفه. سليم بيسلم عليكم يا جماعه، سلم عليهم يا سليم، سلم عليهم. ها، سلم عليهم، قول لهم اغ ايه، سلم عليهم. هو هو كده عايز يتشال، كده سليم عايز يتشال. انا دلوقتي شغلت الرقيه الشرعيه، تطلع الطاقه السلبيه كده وتدخل طاقه ايجابيه، وكمان تحس كده، بحس بالتفاؤل اول لما بسمع قران. وبالذات الرقيه الشرعيه يا جماعه، يعني فيها كذا ايه كده وكذا جزء من القران، يعني بيحسوكي براحه نفسيه جدا. بس يا سليم بس، عايز تتشال اوبح. هو مش عارف يتشال، هو بيعوم دلوقتي. المهم كان عندي نص كيلو لحمه في الفريزر طلعته. انا يا جماعه بحب اقضي اليوم، بدل ما اجيب مثلا بتنجان ومكرونه وبطاطس محمره، كل حاجه دلوقتي بقت بفلوس. يعني انت عشان تاكلي اكله شعبيه زي بتاعت زمان بتعدي ال 100 جنيه، او بتخش لها كمان في 150 جنيه. يعني كان زمان بتقول لك ب 20 جنيه ممكن نقدر ناكل، ممكن دلوقتي الارنبيطه نفسها ب 20 جنيه، شويه البطاطس الكيلو ب 20 جنيه، شويه الرز مش عارفه الكيلو بكام. فبقول اعمل نص كيلو لحم مثلا هجيبه ب 150 جنيه ولا ب 160 جنيه، او هبقى اكتر من كده ب 10 ولا ب 20 جنيه كمان. بس منها ان العيال كلوا اكله حلوه، ومنها ان انا وفرت على نفسي، وقفت اصناف كتير، وكل صنف هيكلفك ميزانيه. تعالى يا حبيبي، تعالى انت لازم تقعد معايا وانا بسجل الفيديو، والموبايل وقع مني وكل حاجه وقعت مني اهو يا عم سليم. المهم دلوقتي ولعت عليها، حطيت حته زبده وحبه زيت، ونزلت عليها باللحمه اعملها زي كباب حله كده، وبصلتين، وسبتها تاخد وتدي مع بعضها كده. ودخلت في الثلاجه، دورت في الثلاجه وغطست وطلعت بالخبيزه اللي احنا كنا جايبينها مع بعض في فيديو المشتريات بتاع السوق اللي احنا عاملينه من كام يوم. تمام تمام. دي بقى لها في التلاجة دلوقتي بالظبط، بقى لها تقريبا 6 ايام، ما شاء الله عليها، مخرمين الكيس. فالخضار بتاعك عمره في حياته ما يبوظ. بس يا سليم، بس يا سليم عشان ما تصدعش الناس، قولوا اسكت يا سليم. بس يا لوحي، بس يا لوح ماما، بس يا لوح ماما، ايه يا لوح. المهم دلوقتي قطفت الخبيزه كده. الخبيزه للناس اللي ما تعرفهاش يا جماعه، دي خضار من الخضروات الورقيه بتاعت الشتاء، بس مش كلنا نعرفها. الناس اللي بتعرفها هتلاقيهم اكتر اللي في الارياف، يعني بيعرفوها وكانوا بيعملوها بالمفرق، ويحطوا لها بتاع دوت قمح باين، ولا بيحطوا لها ايه بالظبط مش فاكره بالظبط، لان انا بحط لها رز من يوم ما خلقنا ربنا. فانا ما اعرفش، الناس بقى اللي من الارياف يقولوا انتوا بتعملوها ازاي وطريقتها، واكتبوا لي في الكومنتات هل هي زي ديت، ولا بتحطوا لها كزبره خضراء، ولا بتحطوا لها سلق. انا بعملها خبزه بس، ما بحطلهاش حاجه تانية. مسكتها كده، خدت حبه، قطفناهم طبعا، قعدت عمر يقطفها معايا. ملك كانت لسه جايه من الدرس، و قالت لي يا ماما مش قادره اعمل يعني، بس انا جبتها عملت على فكره. المهم غسلتها غسله حلوه لغايه ما الميه بتاعتها نطفت، وبعد كده جبت طماطميه وبصلايه، واحط كمان 3 4 فصوص من الثوم.
تمام. وبعد كده حطيت ميه، ما حطيتش شوربه. الشوربه لو حطيتها بتغمق الخبزه، بتخليها لونها مغمقي كده وسودا. انما هسلقها في ميه الاول وبعد كده هنضيف لها الشوربه بتاعتها. طبعا هي بتحب شوربه البط قوي والوز بقى والحاجات الدسمه كده. انا طبعا لا عندي بط ولا وز، عندي ايه شوربه لحمه، فهعمل بيها. تمام. او شوربه الفراخ المتوفر عندك اعملي بيه. خلاص اللحمه بتاعتي دخلت في السوا، نزلت بطماطمايه وقرن شطه وقرن فلفل ومعلقه كبيره من دبس الرمان. وممكن تحطي معلقه كبيره من العسل الاسود، تديكي طعم حلو قوي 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 للحمه دي. ممكن تحطي لها مشروم على فكره، بس هتشوحي البصله الاول ومعاها المشروم، وبعد كده هتشيليهم على جنب، او تشوحي المشروم لوحده وقومي ضايفاه على اللحمه، لان طبعا اللحمه بقى فيها صوص. المهم دلوقتي مسكت بقى ايه بنضف حوالين عمر كده. عمر الحمد لله خلص. دخلت ملك عملت معاه عشان اكون صادقه كده واعطي كل ذي حق حقه. بنفرش حاجه كده نقطف عليها وبعد كده بنبدا نلم. انا بقى بلم طبعا عشان انا مش عارفه اتحرك اصلا، هم قاعدين تحت رجلي. ده انا قعدت ازعق كتير والله العظيم، انا بصرخ كتير يعني. قلت لهم مش عارفه اتحرك، هم قاعدين عمالين يتخانقوا مين يخلص الحبه الاخرى دول. دلوقتي بقى الخبزه استوت. بختبر طبعا البصله بشوفها استوت ولا لا عشان اعرف اضربها في الخلاط. طبعا الهاند بلندر عندي باظ، ف بس حطيت شويه شوربه في الفريز في الخلاط وصفيت الميه اللي على الخبيزه، وبعد كده هضربها فين في الخلاط. تمام. هضربها بقى ايه، مش هضربها ضربه كامله وهنعمها، لا اخلي فيها حتت خشنه كده زي الملوخيه. بس الملوخيه بتبقى انعم منها كمان، دي بتبقى قطع خشنه كده. ضربتها كده يعني ضربتين ونص. خلاص كده نبدا بقى ايه نحطها في الحله. شايفين التقطيعه بتاعتها عامله ازاي؟ هو ده شكلها. هكمل بقى بالشوربه كده. خلي بالكم ما بتكونش خفيفه، وبتبقى اتقل من الملوخيه لما بتيجي تعمليها. يعني دي خفت مني. بس انا شويه الرز اللي حطيتهم دولت، حطيت معلقه رز والله من اللي انا طبخاه. ممكن تحطي معلقه رز ني واول ما الرز يبدا يستوي تقومي طافيه عليها. بس طبعا ايدك فيها عشان الرز ممكن يلزق معاكي في قعر الحله ويشيط، فايدك فيها وهدي عليها النار. خلاص الرز استوى والخبيزه اتعملت واللحمه استوت. جوزي طبعا قال لي ايه هاتي لي رز ولحمه بس وقطعي لي سلطه. عملت كده بس دخلت له الخبيزه برده دقها. تمام. بس انا بقى هقول لكم عملت ايه وخليته ياكلها ازاي اصلا. يعني عملت شويه دول قعدوا عندي يومين. عارفين تاني يوم ما طبختش والله العظيم، قال لي قلت له في خبيزه طلعها، قال لي طلعيها. كان الخبيزه اكلتها له. شفت ذكاء الانثى، ذكاء ست البيت الشاطره. دي بقى بيتعمل لها نفس طشه الملوخيه. يعني بتسلق الخبيزه معاها طماطميه وبصلايه وكم فص توم، وبعد كده ترمي الميه بتاعتها وبعدين تضربها في شوربه، تضربها في حبه شوربه وتزوديها الشوربه، وبعد كده بتعملها طشه زي بتاعه الملوخيه بالظبط. توم وحته سمنه بلدي وحبه زيت او زيت، بس انا بحط زيت مع سمنه بلدي. تمام. او سمنه، اي سمنه عندك. خلاص كده شايفين، بس خليها قوامها اتقل من دي شويه. هي تقلت لما باتت صراحه. والله العظيم اتعشيت منها كمان. طعمها خطير مع الليمون المخلل اللي عندي بقاله سنه في التلاجة ده. طبعا اللي عايز ليمون مخلل، عايز زيتون مخلل، اي حاجه مخلله اكتبوا الاسم المخلل اللي انتوا عايزينه. وانا عامله اللفت وعامله الجزر وعامله الليمون المعصفر والليمون العادي، وعامله الزيتون العزيزي والزيتون الاسود. كل ده هتلاقوه عندكم على مطبخ رشروشه، وبقيه الزيتون على وصفات رشروشه، بما اني بقيت بنزل الوصفه لوحدها على الوصفات. تمام تمام. دلوقتي بقى خلاص بقينا اخر النهار بعد ما اتغدينا صراحه. خليت ملك قلت لها عشان اعمل لكم بطاطا واعمل لكم حمص شام قوم اغسلي المواعين. قامت كده لبست البربطوس بتاعها ده وحطت الزعبوط على راسها لانها محجبه، ووقفت بديلها اللي واقفه بيه ده وبدات تغسل المواعين. وانا قلت لها هكنس الشقه انا وانت بقى ايه اقعدي اغسلي المواعين كده. البطاطا طبعا عمر اللي كان جايب الشويه دولت معرفش جايبهم بكام من السوبر ماركت وهو جاي من عند بابا. اداله قلت له هات لي بطاطا اجربها في الاير فراير كده. المهم لفيتها كده بورق فويل وحطيتها في الاير فراير. تمام. سخنتها جدا الاول قبل ما احطها عشان الحاجه ما تلزقش منك فيها، لازم تسخنها جدا زي الفرن. انا اتلسعت طبعا. المهم حطيتها كده وبعد شويه لقيتها الورق الفويل يا جماعه بيمنع الحراره انها تخش. انا كنت فاكراها تتحرق مني وانا حطاها وتاخد لون. ما خدتش لون ولا حاجه خالص الا لما استوت ومش محروقه زي بتاعه الفرن. دي بتستوي يعني فيها ضغط هواء كده حراره يعني، فاهميني. كان يوسف بره بيحلق شعره وجا بقى ايه على الحاجات اللي انا بعملها دي. ما كانش كل طبعا، هياخد ياكل. قلت له احط لك تاكل، قال لي ماشي. احط له ياكل كده. وهنبدا بقى ايه بعد ما عملنا البطاطا نعمل حمص الشام. سلقت حمص وحطيت عليه طبعا بقى الميه بتاعته، زودت الميه على حسب ما هتشربوها لان الميه بتاعته بتبقى تحفه. وسلقه وانا بسلق الحمص حطيت معاه بصلايه وبقوم قطعها قطع كده او فلقاها فلقه كده بالسكينه، وحط لها فصين كبار من الثوم وبسيبهم يستووا مع بعض. بعد كده بحط لها طماطميتين كبار ومعلقه كبيره من الصلصه. تمام. وبعد ما بتيجي تستوي طبعا بشيل اي ريم يتكون على الوش لانه ما بيتشالش بسهوله وبيتجمع حوالين الحله كده من فوق. فانا سليم نام على فكره، سليم كان عايز ينام.
وبعد كده بشيل الوش خالص، بتاخد ملح كتير جدا، بحط كمون وملح وكزبره ناشفه، والشطه طلعت معايا كتير، دلقت شويه من الميه وزودتها ميه مغليه علشان الشطه كانت حاميه جدا، نار يا حبيبي نار، يعني شويه الشطه دولت نار نار نار. فبحط منهم حبه صغيرين قوي، المره دي دبيتها كده، كام رشه انا حطيتهم دول كانوا نار. المهم خلاص الحمص الشام بيستوي ورا، غسلت الخبزه بقى الباقيه، انا بعمل طبق واحد فبعمل على قد الطبق بالظبط. دولت الشويه دولت اصلا كانوا ب10 جنيه، يعني كيلو وربع، كيلو وربع باين تقريبا ب10 جنيه. فخلاص كده انا كنت هطلع منها الهواء، بس ديت بقى خلي بالكم هتعمل كتله واحده لانها فيها شويه ميه، فهسيبها كده اطلع الهواء بطريقه بسيطه واحطها زي الملوخيه. هتطلعيها تسلقيها بنفس الطريقه وهي متلجه، طلعيها حطها في الميه المتلجه كده اهو، وسيبها وهي متلجه في الميه المغليه، وسيبها تتسلق مع طماطمايه وبصلايه وفصين من التوم، وبعد كده بتعمليها بنفس الطريقه، اضربها في الخلاط واعملها طشه الملوخيه، وحط لها معلقه رز زي ما انت عايزه، او معلقه فريك، ما اعرفش هما بيحطوا لها ايه، بس قولي في الكومنتات انتوا بتعملوا الخبيزه بأني طريقه، لان انا عايزه اجرب على طريقتكم برضو. نبقى نجربها مع مره برضو، وكم مره كده كل ما اجي اعملها معاكم اصلا. المهم دلوقتي خلصت كده، وعمر واقف فرحان جدا لان اول مره اعمل حمص في الشتاء. الحمص ده بقى الكيلو ب70 جنيه يا جماعه، وبزمانه عدى. يعني هاتي ب20 جنيه واعمليه في البيت بالجرام كده بيتباع على الميزان، واوفر ما تجيب الكوبايه بره زمانها عدت ال20 جنيه. والبطاطا، ويا رب يديم لمتنا ويبعد عننا العين الوحشه، اللهم امين، انا وانتم مستمعين. وطبعا يوسف شايل سليم عمال يلعب بيه وهيقعد على الكرسي، بيقول لكم سليم شكلي ولا شكل مين؟ قولوا له في الكومنتات سليم شكله ولا شكل مين. اسيبكم في رعايه الله، ما تنسوش اللايك الحلو بتاعكم، سلام.